ايه؟ ايه ده؟ ده مخ ده؟ لا. ده ايه ده؟ هكدب يعني؟ هكدب؟ ده ايه ده بجد؟ هو مخ كداب. مخ كداب؟ اه. هو ده النخاع اللي انت كنت بتسلقيه؟ اه. مم. ايه؟ تحسيه مخ. ايه؟ تحسيه مخ. اه. لا، مخ على يعني تحسيه مخ مخ على مخ حقيقي. او مخ على حقيقي. هو ده بقى بتوع المحلات والله العظيم بيعملوه بالطريقة دي وبيبيعوه. كأنه مخ. اقسم بالله بنفس الطعم والملح والفلفل وبصي رايح في حتة تانية. ايوه يا عم. والقيمة الغذائية بتاعته كمان رهيبة. ماشي اهو. لابسه جوانتي يعني؟ اه. اول مره. اه. ايه رأيك؟ اول مره اشوفك لابسه جوانتي بتعملي اي حاجه بصراحه. عشان النخاع دوت يعني ايه، الواحد بيحاول على قد ما يقدر يبقى حريص فيه قوي. ماشي. فاهمة؟ ماشي. بقى لما يتحمر شكله كده. اوكي. تمام. تمام.